السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم، شو أخباركم؟ الحيوانات أحيانا بتفوت بمواجهة بتكون متأكدة من الفوز، ولكن ماذا لو حصل عكس المتوقع؟ حيوانات واجهت الخصم الخطأ، الجزء الثاني. معكم بلال، لا تنسوا تدعمونا ب like واشتركوا بالقناة حتى نكبر فيكم. Let's go. أنت واثق من حالك ممكن تفوز على أي شيء، والوزة أكبر دليل. لك عم تهجم على الفيل الصغير، بس الفيل مسك. لا طبعا اكيد ما راح يسكت له الا خلص عمو، خلص ما رديت. بلش فيها بخرطومه، براسه نطحة صغيرة عادي يعني، برجله، اي وما سكتي. ليه ردت هجمت عليه؟ خلص اقتنعي، يخرب بيت سنتك والله اذا داسك بروحك. زلمة غلط ونزل يسبح. واجهته البجعة متضايقة من جوزها شكله، بشتها فيه. الدب هجم على صاحب الكلب بس وقف بوجهه. والله والله طلع هالكلب قلبه مية، والله كرهه حاله. أوه فعلا هالكلب كان خصم خطأ يا أخي. يا أما هالدب مكسو يعني هدية فالنتاين أخذي. هلا التمساح حيوان شرس وقوي، بس هذا التمساح ما بعرف شو خطر له يعني، هجم على فيل، لا ومع رفقاته يعني. مسكوا من خرطومه بس دعسوا عليه يا زلمة، علموه درس حرم يقرب. الجاموس قاعد عم يعمل برونزاج بالطين والشمس، وإجا الأسد وقال فريسة سهلة. قطع نسله. فسع يا حرام. ده اتصدم. أنثى الأسد واجهت أسوأ خصم بحياتها وهي عم تحاول تصطاد حمار وحشي، وبلش رفس فيها. قال لها تعي وين تصطاديني؟ حمار الوحش الثاني مسح الأرض بالأسد، حرموا يهجموا على الحمير السوداء. الخنازير البرية حيوانات قوية جدا. ليك وهي عم تهجم على الفهد لأنه كان راح ياكلها ابنه، تقريبا نطحته أو رفسته وطيرته. أوه راح فيها. الراكون وقع بإيد الشمبانزي وحظه طلع عاطل وقعدوا يلعبوا فيه. ليكو اوه يشلفوا لبعض. تعا تعا حبيبي وين رايح؟ أوه بلش ضرب فيه. والله منيح قدر يهرب بين اثنين ثلاثة يعني. القطة تقول أبوها أو جدا ما حتى قدرت توقف بوجه الديب وتبعده شوي، قام هجم عليها. والله منيح قدرت تهرب، تطلع لفوق، تتسلق، استخدمت مهاراتها المخلوقة. وهالقطة تقول شربانة شي حتى جاية تتزانخ على الحية. قرصتها، شو استفدنا؟ ضربني وبكى يعني؟ انت تزانخت عليها بالأول. وهلا معنا بطة وحدة بتجنن 8 فهود، شكله عم تلعب معنا تخباية هي، بس هاللعبة ممكن تكلفها حياتها على فكرة. والله جننته. هالجاكور هجم على الزلمة بنص الشارع، بس حظه بعت له مجموعة كلاب دافعوا عنه. الله أعلم الله أعلم، ما بيعرفوا الكلاب شو يعني جاكور حتى هجموا عليه. أنا هالصقر ما بعرف شو عم يفكر، يعني عم يفكر يهجم على الحية ولا لا، ولا عم يفكر جوعان ولا لا. قطعت عليه تفكيره الزلمة، هجمت هي عليه، أخو روحها من إيده. هلا معنا آخر فيديو لليوم، دبور بيهجم على خلية نحل وبياكل وحدة منهم، بس النحل ما سكت لهم وهجموا عليه هجمة رجل واحد وبياخذوا بتار رفيقته الله يرحمه. والله عفس وعفس، الله محيي أصلهم. من هون بيكون خلص الفيديو لليوم. يلي بيوصل لهون يا ريت يدعمنا ب like ويشترك بالقناة حتى نكبر فيكم. سلام. حصل عدس 3 2 1 اكشن، ولكن ماذا لو حصل عدس المتوقع يا اخي؟ شو انا مشتهي الشوربه.